الحمد لله باسط العطاء ومجيب الدعاء. أحمده سبحانه على الضراء والسراء حمدا يملأ السماء والأرض وما بينهما مما يشاء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الديان ذو الجود والإحسان، يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله البشير النذير والسراج المنير، خير من تضرع إلى الله تعالى في السراء والضراء وأرشدنا إلى خالص الدعاء، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه الذين يتضرعون إلى ربهم في سائر الأوقات ويسارعون إليه في الخيرات. أما بعد أيها الإخوة المؤمنون، فؤادك قد من زبر الحديد ودمعك في المصائب كالجليد. أتعقل ما دهتك به الرزايا وتبصر ما جنته يد اليهود؟ إلى ما نظل نرتقب المآسي ننظر للفواجع من بعيد. أيها المسلمون، لا تزال أمتنا الجريحة تجرح يوما بعد يوم بأنواع من الجراح، وعلى رأسها الجرح الذي في الجبين في غزة وفي فلسطين. عندما نتكلم عن غزة لسنا نتكلم عن قطاع فيه مليون إنسان، إنما نتكلم عن أمة الجسد الواحد. أيها المسلمون، إن غش اليهود وخيانتهم وعداوتهم للمسلمين أمر لا يختلف فيه عاقلان، تواترت به نصوص الكتاب والسنة. قال الله جل في علا: لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا. قال جل وعلا: ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم. قال جل وعلا: لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر. من قرأ القرآن عرف ذلك، ومن نظر في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وتأمل في سيرته عرف أن العدو الحقيقي هم اليهود. أيها الشرفاء، إن تاريخ العالم مع فلسطين هو والله يعرفه الجميع تاريخ مليء بالخيانات والمؤامرات. تأملوا اليوم، من الذي يحمل اليهود في فلسطين؟ من الذي يمنع دخول المجاهدين من الوصول إليها؟ من الذي يمنع دخول السلاح للمجاهدين؟ أين دور ما يسمى بحزب الله الذي صرخ حتى بح صوته بتهديد اليهود واستعراض قواه؟ أين إيران التي يهدد رئيسها في كل محفل بضرب اليهود؟ أين هم الآن؟ أين مجلس الأمن وهو يرى إسرائيل أمطرت على غزة خلال 3 أشهر مئات طن من المتفجرات؟ كفرنا والله بمجلس الأمن، كفرنا بالمنظمات الدولية، آمنا بالجهاد في سبيل الله. يا رجالات غزة، علمونا بعض ما عندكم فنحن نسينا. يا رجالات غزة، علمونا بعض ما عندكم فنحن نسينا. علمونا بأن نكون رجالا، لدينا الرجال صاروا عجينا. أيها المسلمون، إن فلسطين حق لنا لا يسترجع بالاستشداء ولا بالتفاوض، إنما يسترجع بالدماء، يسترجع بسحق الجماجم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم واليهود ظالمين. وأي ظلم أعظم من ظلم اليهود ومن ظلم أشياعهم من النصارى اليوم؟ تفاوضنا مع اليهود 60 عاما، فبالله عليكم ما استفدنا إلا أن ضحك العالم علينا وعلى جبننا وسفاهتنا. إن الصراع بيننا وبين اليهود والنصارى هو صراع عقدي ممتد لأجل العقيدة، ليس صراعا لأجل أرض ولا لأجل قومية ولا عروبة. شاء من شاء وأبى من أبى. أين حكام المسلمين؟ أين أسلحتهم؟ أين طائراتهم؟ أين وحدتهم؟ أين غيرتهم؟ أين وقوفهم مع إخوانهم؟ أننتظر من النصارى؟ أنترقب في كل يوم قرارا من الناتو أو من مجلس الأمن أو من غيره؟ أين نصرة الإسلام؟ ماذا سيقول
الحكام لربنا إذا سألهم عن امرأة ثكلى وطفل يتيم وفتاة اغتصبت وهي عفيفة ماذا سيقولون لله يوم القيامة إذا سألهم أين أسلحتكم أين طائراتكم أين قراراتكم أين علاقاتكم لماذا لم تفعلوا شيئا ماذا سيقولون لله يوم القيامة لتعتبر ذلك الطفل الذي يقتل يعتبر أنه ولدك وتلك الفتاة أختك وتلك الأم أمك وذلك الشيخ الكبير هو أبوك ينبغي أن نحزن لحزنهم وأن نجد لموجدتهم وأن نصاب لمصابهم إنما المؤمنون إخوة هل نحن نقرأها فقط دون أن يكون لها الأثر على واقعنا على أموالنا على أنفسنا على جهادنا أين الأخوة الإسلامية أين الرفعة للدين أين الحرص على نصرة المسلمين أين حق المسلم على المسلم إذا كان الله يعاتب العبد لما لم تزر فلان لما مرض ولم تعده ولم تقف معه فكيف إذا كان يقتل ويسحل ويغتصب وتغتصب بناته وتؤخذ أمواله ويحال بينه وبين دينه كيف يكون الشأن إذن أيها الشرفاء الانتصار له ثمن يشرب من دمائنا ويطعم من أموالنا ويأكل أعمارنا ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم إن الفوز الحقيقي هو فوز الدين لا فوز الأشخاص وفي قصة أصحاب الأخدود في سورة البروج قتل الرجال والنساء والأطفال ومع ذلك يقول الله تبارك وتعالى بعد ذلك الفوز الكبير فهنيئا لكم أيها المجاهدون في أرض غزة إن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا أيها المجاهدون لا تلتفتوا لاستفزازات المنافقين وإرجاف المرجفين فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يقنون وأبشروا فقديما قال الجبنة لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقوا الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين أسأل الله تعالى أن يعز الإسلام والمسلمين اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان اللهم انصر المجاهدين في أرض الغزة اللهم وحد صفهم اللهم سدد رميهم اللهم اكفهم حسد الحاسدين وكيد الكائدين اللهم سكن رعبهم وثبتهم على إيمانهم اللهم لا تبق لليهود طائرة إلا أسقطتها ولا سفينة إلا غرقتها ولا دبابة إلا دمرتها يا قوي يا عزيز يا رب العالمين اللهم مزقهم في البلاد تمزيق الريح الجراد اللهم سلطهم الأمراض المستعصية والرياح العاجية يا قوي يا عزيز إنه لجهاد نصر أو استشهاد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.